السلام عليكم حبيباتي. اليوم راني طليت عليكم بوصفه اللي هي الدونر كباب التركي، راه tendance، قلت نشاركها معاكم اليوم على طريقتي. بسم الله. نبداو. حبه بصل عندنا نقطعوها، قطعيها عشوائيا normal. درنا حبه بصل، عندي هنايا زوج فصوص ثوم كبار، وعندي هنايا اللحم. انايا ما بغيت نطحناه وحدي، شريت طرف اللحم وقلت نطحناه وحدي خير. درنا طروفه تاع اللحم هادو، انا بغيت هكا نشريهم، نشري اللحم واجد ونديره، ما بغيتش نشريها مطحونه. ونزيدو معاها طرف شحم باش تجي ميدمه، خاطرش ما يليقش même تشريها مطحونه تشوفيها تبان هكا، زيدي معاها شوية شحم باش تجي ميدمه. كاين اللي يبغي يديره بالدجاج يديره بالدجاج ثاني يجي. توابل عندنا حرور، عندنا توابل تاع الدجاج وكيري ومغرف صغيرة ملح وقزبر مطحون نص مغرف، وشوية على راس المغرف زعتره، وكاع هاد التوابل نص مغرف نص مغرف، الملح اللي مغرف صغيرة والزعتره على راس المغرف. وشوفي انتي والذوق تاعك شا تبغيه في التوابل، كل واحد والذوق تاعه. عندي انا بابريكا ما نبغيهاش الذوق تاعها، ما نبغيش، راني ندير طماطم مصبره، درت نص مغرف كبيرة. نزيدو تاني شوية معدنوس، ونطحنو كلشي مع بعض. عاود نذكركم بناتي بلا ما ننساو، رانا درنا التوابل ودرنا المعدنوس، قوطي يايوت نسيناه ما درناهش، يايوت طبيعي. سمعتوا المخرة خاوي، يليق نراجعو نفوسنا ونتفكروا ونديرو ونكملوا صوالحنا. دروك نطحنو كلشي مع بعض. اللحم اللي طحنته دار لي هذه الكمية مع البصل معاه، قسمتها على 3. ندهنو النهار الاول ورق الطهي، ندهنوه غير شوية، ونحط كمية. نشمخ يدي بالزيت، ندير هكا، نحاول نحلها بيدي، نحاول نحلها. من بعد نديرو ورقة تاع ورقة طهي من الفوق، ونبداو نحلو. نبداو نحلو بالوراق كيما هكا، غير بشوية، حلي غير بشوية parce que راه جاري ويروح يجري لك كاع ويخرج لك كاع من الورق. غير بشوية حلي، حاولي تمشيها كاع للجوانب. نقعدو نحلو كيما هاك، كي يخرج لنا من الجوانب نقلعوه تاني ونردوه لنا. voilà ونبداو نقلعو الورقة فوقانيه. هيا لا، ونبداو نطوو كيما هاك. هي ماشي مشروط يجي carré نيشان على الجوانب كاع كيف كيف، معليش، المهم ينحل. المهم حليناه ونطوو كيما هاك، ونبداو نحطو في السنيوه اللي غادي ديري فيها، ونكملو كيما هاك. كيما راكم تشوفوا الكمية كاع كملتها، خرجت لي شحال 5. شوالا السنيوه هذه صغيرة، غادي نحولها في سنيوه كبيرة باش تفهم نيشان، ونديرهم يطيبوا ومن بعد نتلاقاو. الكباب تاعنا راهو طاب، نحلوهم دروك. نبداو نحلو فيهم كيما هكا. تبداي هكا، راه سخون حامي، تفتيه هكا ولا طاب. الله الله. تكمليه كاع كيما هكا، راه حامي. يقول لك غير اللي ترفد الهضرة اللي ترفد الحامي. هيا تشوف زايره روحك باش ترفدي الهضرة. شوفي كوني صباره في كلش، فتوه كاع. ها ولا نكملوه. ها شفتوا انا كي نرفد الحامي، شفتوا؟ ها ما صبرناش غير هاك. دروك نديرو شوية دهان من الفوق. نحطو هكا الدهان بشوية ونعاودو نردوه في الكوشة يتحمر شوية وتطلق فيه ديك البنه، يجي شباب. هاكا كلشي نطيبوه في دارنا باش ناكلو غاية ونشبعو، خير من نروحو نشرو هذيك داك المورسو تاكليه وما تشبعيش، ما يجي لا هنا لا لهيه. ديري في دارك كولي حتى تقولي صاي. دروك نعاودو نردوه في الكوشة. دروك غادي نكملو الوصفة ونخدمو la sauce. تبعوا معايا على طريقتي. هي الاصلية كنخدم بالطحينه، راكا يخدموها بالطحينه. حنايا الطحينه هذه وما شابه هذا الصوالح هادو ما نخدموهمش بزاف، نفضلوا la sauce اللي مداري ناكلوها. عندنا قطيه يوت، عندنا قابصه فرماج، ماشي قابصه عفوا، morceau تاع فرماج، morceau تاع فرماج. عندنا جبن طبيعي، علبة تاني، علبة قابصه، نطقي كيما تبغي، كاع ما تبقايش ديري لاري، نطقي كيما تحبي. هيا لا علبة تاع فرماج. وعندنا هنايا راني دايرة المعدنوس، شوية حرور نص مغرف، ورشه ملح، وشوية هريسه. هيا لا من تحت، اللي يبغوا الحار ويبغوا، واللي ما يبغوش ما يديروش. شوفي نتيا شا ولادك شا يبغوا ديري لهم، كل واحد والذوق تاعك تاعه عفوا. معليش الا غلط غير سامحوا لي، راني غير نخلط اليوم. والملح انايا درت شوية ملح، رانا دايرين فرماج فيه الملح. انا كل عليا الملح كاع ما نديرهاش فيا la tension، نبغيها المسوس، كلشي نطيبه مسوس. ونميكسو كلش في رحبه. انا جاتني شوية ثقيلة كما راكم تشوفوا، جاتني شوية ثقيلة. نزيدو حوالي 2 مغارف حليب هكا، ما نكثروش. كما راكم تشوفوا وصلنا لنهاية الوصفة. راني درت انايا خبز الدار، خبيزات صغار، تقدري ديري مطلوع، تقدري ديري خبيزات كيما هكا، تقدري ديري في الكسرة تاع التيبانه كيما تطلع لك كما تبغي. انا فضلت ندير خبيزات كيما هكا parce que يبغوا لي خبز الدار. نحلوها نقدروا نحلوها غير بيدينا، حنا نبغوا ونزيدو فيها شوية. خلوها غاية. دروك نديرو هذه لاصوص. نديرو لاصوص. نزيدو بصل، نزيدو البصل، نزيدو بطاطا، surtout الا كان عندك الدراري كثري لهم بالبطاطا. الحار اذواق، كاين اللي يبغي الحار وكاين اللي ما يبغيش، كما تبغي كل واحد والذوق تاعه. نزيدو نديرو كباب شاورما كما سميتيه سميه. كما هكا هيا. نزيدو شوية la sauce من الفوق، نزيدو شوية la sauce من الفوق باش ما يجيش ناشف كما هكا. بغيتي تزيدي اكثر زيدي اكثر وبصحتك. هيا لا كما هكا وبداي. ونكملوا الوصفة، نكملوها كاع كما هكا، نعمروهم كما هكا. تبغي تبريسيهم في ال panineuse بريسيهم. نعاودو نزيدو الحب الزوجة. نوريكم درت la sauce هي من تحت، درت البصل، نزيد بطاطا. تبغي ما ديريش بطاطا ما ديريش، بصح اللي عندها العائلة اللي دير بطاطا تعاون روحها بها. نزيدو نديرو كباب، واحد نعمر له واحد لا، كي يلقى واحد معمر واحد لا يبداو يفهموا، واحد عمرتي له واحد لا. زيدي ديري من الفوق باش ما تجيكش ناشفة، ديري la sauce. كاين اللي يبغي يدير مايونيز، كاين اللي يبغي، كل واحد قلت لكم اذواق، كل واحد دير اللي تساعده واللي يبغيها. وهذا كلشي هذا اذواق، كل واحد عنده الذوق تاعه، فهمتوني؟ هيا لا بصحتكم. هيا الوصفة راهي واجدة، بصحتكم، شهية طيبة، شهيتكم في الجنة. طليت عليكم اليوم بهذه الوصفة، طلوا عليا بال j'aime وال abonner يا وجوه الخير. الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.